Hi guys، كيفكم؟ صباح الخير، مساء الخير. So مثل ما شايفين انا لابسه بيوتي وكثير متحمسة لل event لانه انه شيء كبير وفيه password وهيك اشياء يعني حلوة، فبتشوفوا كل شيء بس نطلع. بس اهم شيء بدي اورجيكم ال outfit. So ال outfit، ال dress code كان انه something glam، بس ما عندي انه شيء هيك يكون مبربق وما ادري شو، فحبيت البس شيء يعني هيك يبين انه انا رسمية، عرفتوا كيف؟ فاللي عملته لبست اول شيء هيك حلق كبير مع هذا الطوق. تتذكروا لما قلت لكم اني فصلت طوق ذهب؟ فصلت هاد، شو ما احلى، كثير حبيته. ولبست هاد ال dress، حسيته كثير مناسب وقصته كثير حلوة. ما لبست هيك قصة انه قصيرة، هاي بسموها يمكن lady cut، ما بعرف. فشو رايكم بال dress؟ حسيته كثير حلو، ومن فوق فيكم تقولوا off shoulder هيك. وشعراتي حاولت اسويهم مثل اخر مرة، بس للاسف اكتشفت انه اخر مرة زبطوا لاني تحممت وفورا سويته سشوار. هالمرة امبارح تحممت انا، المرة تحممت امبارح وسويته اليوم، ما اعطاني نفس ال volume، بس not bad يعني. ما شاء الله ما شاء الله شعري صاير عم يسمع كلام كتير، يعني هيك كتير عاجبني. انا بحس اكثر من هيك لهذا اللبس ما راح يكون حلو. So هذا هو ال outfit. لبست هدول ال heels كثير بحبهم فوق الكم. هاي الشنطة هيك بتجي سودا و that's it. اليوم رايحين الثلاثي المرح انا ولولو ولين، فبدي اورجيكم شو وصل لي package. I think في شيء، بسم الله الرحمن الرحيم، هلا رح يطفي الضوء ويتوتش. وين راح الضوء؟ بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل يعني. ولا حاولت يا جماعة، اضاءات كثير. طيب يا جماعة، يعني بالله عليكم، وحدة هيك دائما كل يوم بتحكي لكم، وحدة كل يوم بتحكي لي هيك، انا المفروض اني قديش اشوف حالي، يعني مو تشوف حالها يا جماعة. طبعا هيك لين لين من النوع اذا مدحتوها كثير بتزعل بعدين. لانه خلص انا بخجل، بعرف خلص ببطل اعرف ارد، لانه يعني ممكن هلا ارد كافيه. انا والله هيك بتزعل يعني. فرجينا ال outfit، ما شاء الله كثير حلو عن جد. لابسين اليوم قريب كثير لبعض. ايه ايه كثير حبيت لين outfit، ما شاء الله عن جد رائع. لبستي اي heels؟ Okay. انا بحب راحتي يا جماعة. انا بحب شكلي، مو شكلي، بحب الشكل. فاخذوا لنا صورة على قولة لي. بس كاني سمنانة. لا والله انا سمنانة. Okay بس المهم وصلني package قبل امبارح، خليني اورجيكم شو، او قبل قبل امبارح من 3 ايام وصل.